Une façon باش يهبط الضغط شوية عليه، لا. الجمهور ما ديناهاش راه حتى 2025. ولا من بعد ما ديناهاش. لا. زعما. انا كان ندخلوا للمنتخب الوطني المغربي. ما عرفتش قدامك اللائحة ديال الفريق الوطني، ولكن الا سمحتوا لي بغيت نبدا باللائحه اللي كنا قدمنا هنا. زقلتي جوج منير. جوج، حنا عطينا ذاك الهامش هنا، راه غيكون الاختلاف في جوج ديال اللاعبين. واخا، عطينا اللائحه. يلا. اللائحة ديال 27. على مستوى حراسة المرمى، ياسين بونو، منير محمدي، المهدي بن عبيد. صافي، كاينش نبداو. كاينش لا نقاش هنايا. خط الدفاع. خط الدفاع، اشرف حكيمي، نصير مزراوي، يحيى عطية الله، نايف اكرد، رومان سايس، يونس عبد الحميد، شادي رياض، عبد الكبير ابقار ومحمد الشيبي. اذا ما كاينش ياميق اللي كنا اعلنا عليه. Oui. ودرناه بين قوسين وديروا قلم الرصاص. كملوا. كملي. وسط الميدان، امير ريشاردسون، سفيان مرابط، اسامة العزوزي، سليمة ملاح، بلال خنوس، عز الدين اوناحي، اسماعيل السيباري وامين حارث. ما كاينش جبران، هو دايرو بقلم الرصاص، ولكن تضاف ريتشاردسون، ما كنتش دايرو كاع. Donc tu as zappé بعدا. زابيت جوج. على مستوى الهجوم، حكيم زياش، امين عدلي، عبد الصمد الزلزولي، سفيان بوفال، طارق تيسودالي، يوسف النصيري وايوب الكعبي. كلهم كاينين. فخر الدين، 27 لاعب، بعدا la présentation اللي داروا الجامعة مزيان، بواحد الفيديو، داك الشيء جميل مزيان، انا عجبني الحال ملي كنشوف هذاك الشيء. غندخل les détails. بداية بعدا فخر الدين، تعيا تتقلب تبغي تشوف شي حاجه، كنتي مثلا شي واحد كنتي بغيتيه يكون وما كانش، ولا شي واحد كاين وما خصوش يكون، داك الشيء اللي عطى الله هو هذا، يعني دائما في شوف، نفس حنا كنقولوا منذ تولي وليد الركراكي تدريب المنتخب الوطني، وكنا كنقولوها لما استدعى في la Coupe du Monde، كنا دائما تقريبا كنا متفقين. علاش؟ لانك كتقول انت اللائحة فهي محصورة في واحد العدد ديال اللاعبين اللي ولاو معروفين، اللي العطاء ديالهم معروف واللي المشاركة ديالهم معروفة في البطولات الاوروبيه. كانت هناك استثناءات ولكن ما كانتش طويلة في البطولة الوطنيه، بحكم المشاركة ديال بركان، ديال فريق الوداد في كاس افريقيا، هي اللي كانت كتخول لهم، على ان اي مدرب خص يشوف في الجهة ديال هاد الفرق، لان انت كتمشي تلعب كاس افريقيا، كنظن بان هادو راه هما كيلعبوا كاس افريقيا، ما كيلعبوش la Coupe d'Europe. ولكن كتبقى دائما الخيارات ديال وليد ما غيتعذبش. يمكن بعض المدربين اللي كانوا دازوا قبل لقاو مشاكل في الاختيارات، tellement اللائحة كانت طويلة وعدد اللاعبين كان كبير وبزاف ديال الحويجات اللي كانوا مطروحين. اليوم ملي كتجي تشوف وكنبداو نشوفوا في البطولة الاوروبيه، à chaque fois كنجيو نتكلموا انا وياك وايمان هنايا وحتى الناس اللي كيتكلموا معنا، عدد كبير من اللاعبين اللي ولينا حافظينهم. بمجرد ما تقول مارسيل تنقولوا فلان وفلان، تنقولوا يونايتد كنقولوا من ناحية تركيا ولينا عارفين شكون هما اللعابه اللي في تركيا. لا، ما عنديش. فرنسا ولا هذا la même chose، المانيا la رغم الاصابات. يعني رغم الاصابات. انا جاي، كاين جوج ديال الحالات. لا، هذه الكلمة اللي قال فخر الدين، ولينا عارفين la liste رغم انهم يكونوا مصابين. لا، غادي يوليو جاهزين. اكثر من هذا، غنمشي معك فخر الدين، وليتي حتى les postes كتقول poste راه فلان وفلان. إيه، ناقشناه وقلنا على انه البارح انا وياك تعمقنا شوية في القضية ديال les postes، بدينا تخدم، انا قلنا على ال milieu terrain ولا هذا، يمكن عندك هاد la Coupe d'Afrique فيها واحد تقريبا 60 ولا 70% من اللاعبين اللي لا اظن على انهم مازال غادي يقدروا يحملوا القميص الوطني ويدافعوا على القميص الوطني، لانه صراحة l'âge ديالهم يمكن ما غيسمحش لهم. ولا كنتي باغي ت préparer une équipe ديال l'avenir، c'est le moment، ولكن ماشي دابا. غادي خصك دابا الشغل الشاغل ديال وليد الركراكي هو الذهاب الى افريقيا، الى la Côte d'Ivoire، والبحث على انا ما كنقولش demi-finale وهذاك الشيء، لان اللي كيقول demi-finale غلط. الجمهور المغربي كيتكلم على لقب، حيت طال الانتظار، وبحكم يعني البنيات ولا كنقول انا الجميع اللوجستيكيات اللي كتوفر عليهم انت كمنتخب، عندك جميع الظروف ملائمه. وماشي يعني غتمشي تلعب على اللقب. وماشي هذه المره، اكثر من مرة كنتي كتمشي مرشح، كيتقام لك واحد يعني معسكر، هذا فندق ديالك، ما كتكون مخصوص من حتى شي حاجه. احسن حاجة ال Côte d'Ivoire قريبه، الحضور الجماهيري انا عندي اليقين بانه غادي يكون تما حاضر بشكل كبير. déjà كاينه واحد كاينه جالية مغربيه. جالية مغربية اللي انا ملي كنت تما. هو كاين ذاك البعد ديال ما بين ملعب وملعب. ابيجون وسان بيدرو. ملي كتمشي سميتو، فانا كنقول المطالبة الان هو الضغط. ما غاديش ديروا عليك من الاول الذهاب والبحث على مباراة بحال اللي كنقولوا دائما وكيقولها جميع المدربين. انا ما كنمشيش directement وتنقول لك غادي ندير la Coupe d'Afrique، ما نمشيش direct نقول لك انا غندير demi-finale، غادي نمشي باش نلعب بعدا le premier match. هذا هو اللي خصني نتكلم عليه انا دابا. واحد la réponse اللي سمحتها فخر الدين قالها وليد، c'est que مخالفة على هذا الشيء اللي قلتي انت، c'est que نبداو دابا نديكورتيكيو في الهضرة ولا بديتي في الفكره، توكلي على الله سير. منين قلتي que دابا الهدف c'est que نمشيو خصنا ناخذوا لقب، هو ما نديروش الضغط علينا، ولكن هو احد الزملاء الصحفيين طرح لي السؤال، وليد قبل قال لهم انا لما درتش واحد la demi-finale ما غنقدرش نكمل مع المنتخب. اليوم كان عنده نظن جاوب على هذه. كان اليوم كان راسي سخون في المونديال وكنت باقي. مهم اليوم انا يعني حسب داك الشيء اللي سمعت واللي شفت، قال وليد réponse لي وحده اخرى، قال باللي حنا كاع الا ما ديناش حنا هاد la Coupe d'Afrique حاليا هادي نقدروا نجيو نديوها في الدار ديالنا في 2025، زعما ما غنديروش الضغط علينا اننا خاصنا نديو la Coupe d'Afrique. donc هنا ما عرفتش انا كيفاش غتاخذوا نتوما هاد la réponse. هادي بعدا واحد القضيه، هاد القضية كمدرب انا بعدا ما يمكن انا، وسمحوا لي قلت ما تدخلش في هذا الشيء. voilà، انا بعدا اولا انت ماشي انت اللي كتعرف الا ما ديناش هنا نديها في 25. زعما نقدروا نديوها، ماشي قال c'est sûr، ولكن انا ما كندويش على نديوها ولا ما نديوهاش، انت ما غتفهمينيش فين مشيت انايا. انا فهمتك. فين مشيت. لا يعلم الغيب الا الله. انا فهمتهم. ما واخا هكاك ما فهمتينيش، كيصحابك واقيلا صحابتيني على اللقب، راه ماشي على اللقب. نقول لك شنو فهمت انا. قول اش فهمتي. تتشوف بعدا ملي غتسالي هاد ال coupe شنو غدير، واش غتبقى ولا لا. هي انا كمدرب. لا ولكن هو قال c'est sûr ديك القضية ديال الا ما ديناهاش دابا. حتى حاجة ما sûr. ما كاينش sûr هنا. راه واحد كان كيهضر على Coupe du Monde. والله ومرشحك وفرحان وتيهضر على Coupe du Monde. ما عليناش. اذا انا غدا كمدرب نجي هنا نقول لك الا ما ديتهاش في هذا نديها في 2030، ça veut dire quoi؟ راني جالس هنا وشوية ديال انا نقلت ديك la réponse، فهمتي. شوف انا نقول لك واحد القضيه، شتي هادشي كاع اللي كيتقال دابا علاش انا ما كنبغيش نتصنت؟ ما كنبغيش نتصنت. ها انت دابا سمعتيني شي حاجة اللي انا جاوبت عليها indirectement بلا ما نتصنت لها. اولا خص تعرف واحد القضيه، المنتخب المغربي نتائج، المنتخب المغربي ماشي الا ما ديناهاش ولا هذا غنقول لك انا ايه وغنصفق عليك. النتيجة ديال دابا شي منتخب مغربي déjà فاش لعبتي مع جنوب افريقيا ودرتي ديك النتيجة 50% من هذوك اللي كانوا معاك في la Coupe du Monde ما بقاوش معاك، ما بقاوش معاك. شي فاش لعبتي مع ال Cap-Vert ودرتي تعادل 50% اللي كانوا معاك في la Coupe du Monde ما بقاوش معاك. oui راه 11 واحد اللي ما كاينينش دابا. شتي دوك لا ما كيهضرش على اللعابه، ما كندويش على اللعابه، ما كندويش كيهضر على ندوي على ككل، ندوي على سميتو، ما كندويش على اللعابه. انا كون هذاك ولا ما كانش، كندوي على المنتخب. الله يرضي عليك تصنتي ليا. المنتخب المغربي déjà فاش لعبتي مع تنزانيا وبهذاك le rythme وهذاك الشيء 50% ما قبلوش حتى في ظل la victoire. اذا الله يرضي عليك حنا غنمشيو كيف ما مشاو عدد كبير من المدربين. يمكن انا ما نتكلمش على les étrangers، كيف مشى الزاكي، كيف مشى محمد، كيف مشى الطوسي، كيف مشى الرباعي. ما مشاوش la Coupe d'Afrique الرباعي. لا ما عليناش. كيما هادو كلهم كانوا كيشتغلوا، الشغل الشاغل ديال هاد الناس كلهم، القسم المشترك ديال هاد المدربين هو النتيجة. ما فيهاش انا غادي نجلس هنا وغادي ندير جوج الحوايج، غادي تمشي غتبدا البطولة le premier match، الله يطول لنا العمر ونبقاو انا وياك هنا. هو قريب، امين le 17 ان شاء الله. الا ما كانش عرض وانتصار والمسائل غتسمعي هنا في التدخلات ديال الجمهور المغربي بانه راه كاين وها كاين وها كاين وها كاين، راه حنا بغينا وراه حنا بغينا. اما كنت ما كتفرض على le public انك كتقول لي بانه نديه ولا ما نديش، هذه بعدا خبرك القضية هذه déjà. انا كنظن واقيلا ياك ما سمعتيها بالمقلوب، ما كنظنش يقدر يقول هو بحال هكا يقول لك دينا ولا ما ديناش. انا كنقول واقيلا لا قالها لا الا قالها راه الا قال لك هو واخا صديقنا سيوب قال لك ايمان mal interprété، لا قال هذا الشيء اللي قالت ايمان اللي فهمت انا اللي سمعت. حيت واحد من احد يعني الصحفيين طرح عليه السؤال واش عندكم ديك la pression وداك الشيء. نمشي دائما في واحد الحاجة اللي قلتيها وهضرتي على ال groupe. بزاف اللعابه ما غاديش. وتطرح عليه السؤال وجاوب عليه ثلاثة المرات. شنو؟ ديال راه كنفكر في l'avenir اللي كتعيط على des jeunes، ولكن لا راه كون ما كانش المستوى ديالو دابا مزيان ما كنتش غنعيط عليه، معيط عليه دابا على المستوى ديالو دابا. ديال دابا. واش انت مع هاد l'actualité؟ واش انت مع هاد؟ لا، انا مدرب غنعيط على دابا اللي حاضر، اللي غادي يعطيني في هاد الشهير ديال la Coupe d'Afrique. واخا تكون عنده حتى 40 عام. ما بغيتش تسمعني. هي راه فهمتك انايا. واخا ما يكونش لاعب حتى شي mi-temps صاحبي مع الفرقة ديالو. حاليا اي مدرب كندير واجد. جاهز. علاش؟ انا عندي compétition وعندي Coupe d'Afrique اللي ما ساهلاش، خصني ندي فيها الواجد، ما غنديش فيها باش نحضر. انا ما غاديش un tournoi de plaisir اللي غادي فيها نمشي ونتسنى ونبدا نلعب فيها ماتشات وما يتحسب عليا والو. انا كنقول لك dès le premier match غادي يبدا تحاسب. دريس قال لي moi j'ai pas compris ça، il faut écouter bien ce qu'il a dit. على العموم شوف، انا داكشي اللي سمعت راه هو اللي قالت ايمان، داكشي اللي سمعت انا. alors que حنا ما هضرناش كاع في le sujet، انا جيت واخا نفرض حنا كاع ما فهمناش، مرحبا لشي واحد اللي بغى يصحح. لا، حيت انا كان دابا انتم سمعتوا. لا، لا، كنعطيوكم انت داكشي اللي كاين. عطيتوني اللي سمعت. يمكن قلتوا لي في الاول كان راسو سخون وقال لكم انا غنلعب demi-finale، ودابا جا وقال انا الا ما ديناهاش. انا je pense بهاد la façon، انا كمدرب ديال المنتخب نقول نجي ونقول لل public ولا الجمهور المغربي، بعد ما كلهم انا كيكتبوا لكم تشوقين على انك تكون بطل افريقيا من بعد ما حققتيه في كاس العالم، انا كنقول وسمحوا لي، هذا راي ديالي خاص. انت كتقول ما يدخلش في هذا الشيء. لا، ماشي هو، انا كاع نبعدو. ماشي une façon باش بانها غتكون صعيبة على الجمهور. ماشي une façon باش يهبط الضغط شوية عليه، لا؟ الجمهور ربما. شوف أه؟ الجمهور المغربي هو دابا بغيت تهبطي انت الضغط عليك ودرتي الضغط على ال public. oui. كيفاش؟ راه ملي كتجي انا كان ملي كنقول للجمهور حيت هو قال بواحد الطريقة ديال ولا من بعد ما ديناهاش، زعما علاش هاد la pression كامله؟ انا كنقول غادي كتفاجئني انايا ملي كتقول نجي عند الجمهور المغربي اللي هو متعطش وداير الثقة وهما كيسولوا علينا شهر دابا وتيقولوا لك la Coupe d'Afrique. وانت قلتيها دابا فمك، قلتي خص ال finale ولا نديو la Coupe d'Afrique، c'est pour ça انا جيت وقلت لك. نجي نقول لهم انا ولا ما ديناهاش راه حتى 2025 حتى واحد. واخا، انا الا سمحت ندوز لواحد الفكرة اخرى عندها علاقة بالاختيارات. اول مفاجاة محمد الشيبي arrière droit. قلنا انا وياك. ولكن هو justifiها في البلاصه. فاش؟ قال لك اللي كان هو عملود. وشنو؟ ولكن la blessure. la blessure اللي تبليسا بها في الماتش ديال الحسنيه، قال لك حتى لهذا الصباح عاد changينا ودرنا الشيبي. اختيار في محله، arrière droit par arrière droit، حتى هذاك تيطلع وخدا l'expérience في مصر. السؤال ديال شي واحد اللي ما كانش في ال groupe كاع وجا جاوب عليه. قال لك ما عنديش مشكل لان متبع انا اللعابه، وعطى الموديل ديال عطية الله. حتى هو ما كانش في ال groupe ومني مشى للمونديال راه عطاه. لعب، oui. غير هنا ما نتفقش معاه لان عطية الله كان مع ذاك ال groupe. لا، كان مع لعب مع واحد. لعب مع واحد، لعب مع واحد. donc هذه القضية ديال اللعاب خارج ال groupe وجا بالنسبة لك انت؟ انا كيبان لي la sélection ديما انتظر شي حاجة اللي هي واحد 2% ولا 3% ديال شي حاجة تفاجئك. في les postes clés. في les postes وفي كل شيء. هذه كان les postes clés. تعودنا، شوف منير، تعودنا عليها في l'équipe nationale، تقدر تفاجئ بشي حاجة اللي كيبقى دابا المجموعة دابا اللي تنادى عليها. حنا دائما كنقولوها، الاختيارات ما لا تناقش. يمكن يكون عندنا نقاش ديال واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا اربعه، pas de problème، ولكن grosso modo في ال finale كندوزو كنلقاو بانه l'effectif اللي خدا هو كله تقريبا هادو هما اللعابه اللي يعول عليهم. واللائحه كانت تيبقى دابا بالنسبة لي انا منطقيه. من بعد كما كنديروا دائما وفي chaque participation، لا حديث على التشكيله، لا حديث على الخيارات. الا على المجموعة اللي كاينه. كنطرقوا ديك الساعة المجموعة اللي كاينه. الذهاب ديال الكوت ديفوار والنقاش كيولي عاوتاني على la Côte d'Ivoire وعلى الماتشات وعلى هذا. نمشيو لواحد النقطة اخرى اللي حتى هي تكلمنا فيها البارح، ديال les joueurs والجاهزيه واللي جاو من les blessures. نصير مزراوي. اه، كان blessé ولكن ماشي. نصير مزراوي. كان كاع بقيت فيه le doute. إيه، راه شنو قالوا؟ الرواية اللي عطاوها وليد الركراكي، قال لك ملي تبليسا مع البايرن هما اعلنوا على 6 الاسابيع ديال الغياب، الطبيب. قال لك مشى من هنا لتما، دار التشخيص ديالو، لقى بان الغياب غيكون 4 الاسابيع ماشي 6، وطاح في هذاك الشيء اللي كنا قلنا ديال راه غيمشي وغيكون واجد le troisième match، ولا ان شاء الله بما اننا حنا ناويين غنتكاليفاو le premier match في ال prochain tour. هي اللي خدا على العاتق ديالو. مع العلم انت كنتي كتقول خصنا نديو الجاهز. جاهز. انا عجبتني ديال الطبيب ديالنا، تفوق على الطبيب الالماني، هذوك عطاو 6 وهو عطى عطى 4. عطى 4. ايوا كل واحد والخبرة ديالو. بنادم كيبقى خارج كيمشي يداوى برا. حاجة اخرى، سفيان بوفال. حتى هو. حتى هو اللي جاي. هو اللي كان كاع ماشي كاع ما كانش كاع زعما في كاع ما كاينش كاع. ولكن هذا قال لك انا خديت هذه المسؤولية ديال غادي ندي بوفال. فاش رجع من la blessure كان عنده مشكل ديال l'enregistrement في l'équipe، لان فرقته جابت بن شرقي في الوقت اللي كان هو غايب، وما بقاش كيلعب les matchs ديال البطولة ولا كيلعب غير les matchs ديال ال coupe. ديال ال coupe، كتوقع لهم هذه. قال لك وهضرت معاه، قلت ليه راه كون كان اللائحة جاب الله فيها غير 23 ما كنتش غناخذك. ما تكونش انت. ملي فيها 27 انا خديتك. غادي ناخذ بوفال. بعدا راه والله الا كيعجبك، بعدا وليد كيشرح لكم كل شيء. لا، كاينه شفافيه، يعني كيقول شي حوايج اللي كيبرر يعني الاختيارات. ماشي كيبرر. ماشي كيبرر، لا. كيشرح. تيشرح لك تبرير شكال. تبرير، ولا قلتي لي علاش ما درتيش هذا، يقول لك لا حيت هو دابا كيشرح لك الخيار ديالو ولا الاختيار ديالو كيفاش كان، وكيعطيك شي حاجة اللي هو normalement يقدر يكتبها في القلب ديالو وتبقى بينه وما بين الضمير ديالو وهذاك اللعاب، ولكن كيوضحها للناس باش كتزيد تكون الشفافية مزيان. مزيانه، كتكالمي بها. مزيان، كتحيد بها هذاك اللي سميتو بحال دابا الشيبي مع العملود، هذه القضية ديال بوفال، c'est bien. لا شوف، حنا الحمد لله ما لا، حاجة وحده اللي ذكرتوا لي قبيلة هي اللي غنكون انا واقيلا شوية تنظن انا ما نكونش متفق فيها، وهي هذه القضية نجيو نفاجئ الجمهور المغربي نقول له ولا ما ديناش. لا، هذه je pense بانه يمكن دريس، تحية ليه، عنده الحق. يمكن la version باش تعطات ولا باش تقالت هو je sais pas، انا ما سمعتش. لا، قالت كيما هو كيقول لكم انتم يا شويه. لا لا، انا حيت كون كانت شي حاجة غنقول الايمان راه ماشي هكا اللي فهمت. تيقول انا سمعت هذا الشيء اللي سمعت. انا كتباها بالحرف زعما باش ما نغلطش فيها. أيوة. لا تكوني انت وصلتيها شويه. لا لا، ما كاينش. كاينه حاجة اخرى اللي عندها علاقة بوليد الركراكي، انا غنزيد سانضم اليك في واحد الفكرة اخرى. مرحبا. كانوا قال لك normalement، هذا مراد متوكل كيقول لي راه كنا دايرين غير نص ساعه، ولكن وليد الركراكي بغى بغيت مزيان. بغينا نفتحوا الاسئله. مزيان. ولكن عاد فهمت مراد متوكل علاش كل مرة كيقول، لان وليد الركراكي يقدر يبقى غادي في الهضرة غيتحمس حتى غيزلق في شي حاجه. وزلق في واحد الحاجه. لا، شنو هي؟ الا كنتي باغي ت justifier عدم المنادات ولا شي واحد ما ديرش المقارنه. ما ديرش المقارنات وما تدخلش. هي اللي حصل فيها واحد من دار حكيمي مع شوف، راه هي مقارنة innocente ياك، ولكن هو كيفاش دارها. دابا كتبدا تهضر، هو اسئلة الصحفيين غيسولوك اللي بغاو، وانت خصك تبقى دائما دائما جالس. ملي كتدخل كتقول لعاب البطولة خصو يماركي 30 بيت باش يجي، ولعاب خصو يكون يلعب la Champions League، وعطى نموذج ديال الجيش الملكي، علاش انا كنت بغيتهم يبقاو في la Champions League وما بقاوش، ما تدخلش. اي. الناس كلشي فهمك انك كتهضر على ربيع حريمات، قول ربيع حريمات ومريض ما عنده باس، ولا ما تدخلش انت كاع لهاد. انا تفهمت ملي بغى قال للدراري الصحفيين، قال لهم مزيان، انا بغيت نبقى طرحوا الاسئلة باش ملي نمشيو مكالميين، نمشيو بخير، نتكونسونطراو، مزيانه. ولكن عاد فهمت مراد متوكل علاش كل مرة كيقول ليه راه كنا دايرين 30 دابا 40، دابا راه فتنا وقت، دابا فتنا الوقت. على انا ما بغيتش تمشي. هاد البطولة بعدا واحد القضيه، الا بغيتي تناقشها البطولة الوطنيه. الا بغيتي تناقشها ماشي هي هذه وقيتها. نهائيا، انا متفق معك. ونقول واحد القضيه، بغيتي دير شي تدخل في بطوله كان عندك الوقت فين ديرو. ملي جينا من la Coupe du Monde كنتي دير كل شهر واحد التدخل. مثلا. مثلا، وتجلس مع المدربين ولا شي في سبيل الله، ما كاين حتى شي مشكل، وتقول ودي شنو هو هادشي اللي واقع وهذا le rythme. اما دابا تقول بحال دابا الجيش حيت نتوما تاليمينيتو انا ما درتش، ولا الوداد حيت ما درتش، لا ماشي بحال هكا. مع العلم دابا اللي عطى الله عطاه. اللي عطى الله عطاه. دابا شوف حنا الامور تكون شوف، لا لا، الا ما ناقشيش بحال هكا الجو هادي. شوف شوف شوف، راه الا ما كتناقش بحال هكا. لا، ماشي ما كنهضرش على النقاش. لا، اشنو؟ كنهضر على الاجوبة ديالك. وغير هذاك اخر لقاء مع الصحفيين. شوف انا خليني الله يحفظك باش نختموا هذا الباب نسدوا علينا. اللي ما غيناقش بهذه الموضوعية وكل واحد شغلو هذاك. لا من ناحية اللاعبين، لا من ناحية ال déclaration ديال المدرب. علاش هو المدرب خرج كيتكلم؟ باش يشرح الاختيارات ديالو. لا، وعلاش؟ شنو هو الحاجة الاخرى اللي خصها تكون؟ باش يتم ملي النقاش كيخرج ديالو. مدرب، الله يرضي عليك ايمن، ملي كيخرج واحد المدرب كتسناه انت يعطي la liste. علاش انت كتسناه يعطي la liste؟ باش تناقش. باش ناقش مع الاختيارات. الاختيارات. وملي غادي يتكلم ويشرح باش راه هكا، هذا هو النقاش. وخصو يكون عادي. دابا الشيء عادي عالميا. زعما. بالماضي دابا ومدرب لا ديال هاي. السنغال. لا، بالماضي. وبلاتي، وهاد ديشون راه اي واحد منير كيعطي. ديشون واخا. شوف، كيعطي la liste. ما جوج اخرين اللي جبتي. ما عندك قضية ما دير. حامضة ما عندهم. عندك ما دير، ما عندك ما دير، c'est comme ça. ولكن هاد بالماضي اللي كتقول انت، انا عرفت كاش كتقول، غادي يجلس لا ولا ديال la Tunisie ولا هذا وغادي تسمع ولا ديال مصر. راه ديال تونس قرباله نايضه. قربانه تنوض. ما عيطش على ذاك ديال مانشستر، ذاك حنا بعل. يلا زيد، وهذاك راه تبارك الله كيقول لك. ما كاينش في la liste. يلا لا لا. اختيار. حويلي. يا ايمان، ولكن صعب. حيت كان معاك ديما تال دابا. شنو؟ وديما كان حنا حاضر. ديما كنا كنتكلموا في وديما خطي دائما كان كيعطينا les exemples. كيقول لك المدربين عندهم افكار ديالهم، أنا يقدر الحمد واحد لله. يدير معاك ال Coupe d'Afrique وما يكونش في la Coupe du c'est vrai، c'est انا vrai. الحمد لله c'est comme ça. الحمد لله هاد les cas ما كانوش عندنا حنا اليوم. لا لا، ما يكونش. كانش. لا لا. لا لا. شوف، وليد، logique، انا وليد logique. je pense بانه بحكم يعني داك الشيء اللي عندك باين. باين، oui. باين، غيبقى le doute. انا حاجة اللي واش كنت ما كناش نسولك. نقدروا نسمعوا ونقول لكم حمد الله. كنتي تقدر تسمعوا وغيكون عادي. رحيمي. كيف ما سمعتيش. رحيمي. زاد. رحيمي ما رحيمي. قالت لا. ça va، لا. رحيمي. سمعنا يقدر يكون شي، شوف شي ملي شفناه قلتي في لي la liste انت ملي الكبيرة. قلتي لي شي واحد اللي هذا إيه. اش كنقول انا؟ رحيمي. un passage de رحيمي يقدر يكون. et d'ailleurs هو راه قالها عاوتاني في قالها. la déclaration، قال هاد ما تبقاوش الحريمات اللي تضغطوا عليا كنهضروا في عليه انستغرام باش وفي نعطيو داكشي. لك وليدي حق حقه. ولكن بطريقة غير مباشرة ملي justifier علاش عيط على بوفال. عرفتها. كتفهم اللي راه. لا لا لا، دابا شوف، حنا عا كنقول لك حنا دابا ناقشنا وما كاين حتى شي مشكل. نهائيا. ومدرب ان شاء الله يمشي دابا، الله يعاونو، غادي يمشي مع l'équipe nationale. وحنا بقى عندنا دابا كيف كنقول لك، دابا من بعد ما نبقاوش نتسناو شي واحد يقول لك علاش ما عيطش ولا هذا، ça va، c'est trop tard. علاش لما كنقول هادشي؟ حيت هادشي عشناه حنا. الله. كنقدروا ندخلوا la compétition. وباقي كتهضر على وباقي اللي ما مشاش. كتهضر على اللي ما مشاش، non. دابا صافي، c'est fini. دابا اللي كاين غنهضروا على هادو اللي مشاو. واحد القضية اخرى، ثم هاد بوفال وكاع هادوك اللي تزادوا وكتي ومزراوي، الى لا قدر الله ما لعبوش وما كانش. هو اللي غيتحمل المسؤوليه. Voilà، الله يرضي عليك، عندك واحد 100% ديال تحمل المسؤوليه.